التي تمثل العاصمة العلمية، ونعتز به دائما كونه شارك في العديد من البطولات العربية والإفريقية، وكان أول فريق فاز بكأس الأندية الإفريقية لكرة السلة، كما حقق عددا من البطولات وكؤوس العرب، والتي ظل يعد عليها لسنوات طويلة. كما لا تفوت من فرصة للتذكير بأن المصر ظل هو المزود الرئيسي للمنتخب الوطني لكرة السلة لسنوات عديدة. لقاؤنا اليوم يأتي بمناسبة تعيين لجنة لتسيير جديد لهذا الفريق، والذي وضع استراتيجية جديدة من أجل النهوض بأوضاع الفريق الذي عانى في هذه الفترة الأخيرة من مجموعة من المشاكل التي تسببت في تراجع نتائجه وابتعاده عن مكانته الطبيعية، وهي منصات التتويج، وذلك راجع لعدة أسباب، يبقى أهمها غياب خطة عمل واضحة في السنوات الأخيرة، ونقص حاد في الموارد المالية، حيث فقد الفريق مجموعة من داعميه بعد تراجع مستواه وابتعاده عن نقل الأدوار الطلائعية. اليوم وبعد تشكيل هذا المكتب الذي أفتخر برؤوسه، وضعنا بشكل تشاوري واتفاقي خطة عمل مبنية على مجموعة من الأهداف تصبو إلى تحسين وضعية النادي من الناحية التسييرية، أولاً عبر البحث عن موارد مالية وتوفير الاستقرار للفريق، مما ينعكس بشكل مباشر على المستوى التقني في أفق عودة الفريق لتوهجه المحلي والقاري، وإرضاء الجمهور الوفي للنادي المغربي الرياضي الفاسي لكرة السلة. هدفنا كان منذ اليوم الأول هو بناء ثقة فينا بين النادي وجمهوره، وهو ما تجلى بشكل واضح من خلال إشراك الجمهور في تنظيم المقابلات داخل الميدان باعتباره فاعل رئيسي، كيف لا وهو الداعم الأساسي للفريق هذه السنة من خلال مداخل المباريات، والتي تعتبر قياسية وسابقة في تاريخ الكرة الوطنية. الثقة أيضا نسعى إلى إعادتها بين الفريق والداعمين من سلطات محلية ومؤسسات اقتصادية، وذلك لتوفير مداخل مالية تساعد على استقرار الفريق. رهاننا اليوم هو تخليص الفريق من ديونه والغرامات، بحيث قمنا بتسديد كل الغرامات التي كانت مفروضة من طرف الجامعة، وأيضا قمنا بتسديد بعض مستحقات اللاعبين، ونسعى جاهدين لتأدية الديون التي ورثناها على المكاتب السابقة، والتي تفوق أكثر من 450,000 درهم. وفيما يخص التركيبة البشرية للفريق، فقد قمنا في هذه السنة بانتداب لاعبين من الولايات المتحدة الأمريكية من أجل إعطاء دفعة تقنية للفريق، وذلك بالتنسيق مع الطاقم التقني بقيادة المدرب باسم الهواري، الذي نشكره بهذه المناسبة لأنه ساهم بشكل كبير في إنقاذ الفريق. ومن أولويات المكتب أيضا على المدى المتوسط والطويل الاستثمار في مدرسة الفريق، هذه الأخيرة التي كانت دائما مشهدا لأجيال من اللاعبين الذين حملوا على عاتقهم تشريف اسم هذا الفريق العريق. هدفنا اليوم واحد هو إنقاذ الفريق وإعادة الفريق له، ولبلوغ ذلك يجب تجاوز كل الإكراهات التي ذكرناها سابقا والتغلب عليها، ولتحقيق ذلك يجب أن تتضافر جهود جميع مكونات الفريق وفعاليات المدينة الرياضية والسلطات المنتخبة والفعاليات الاقتصادية، لأن المصباص كان اسم عريق وملك للجميع. وفي الأخير لا بد أن نشكر بحرارة كل من ساندنا ودعمنا في بداية هذا الموسم، وأخص بالذكر جمهور فريق العريق بقيادة ألترا فابريكاس، الحاج محمد الذهبي رئيس فريق المغرب الفاسي للسباحة، الدكتور خالد كسوس، والسي محمد يوسف كسوس، والسي عسلام الضباط، والسي اسماعيل الجامعي، والمستشارين الذين وضعوا ثقتهم في الفريق منذ بداية الموسم، وهم صوفافير السي عبد الرزاق السلاوي، صوناك السي مجيب البرنوسي، والسي سقلي بارجي، وكل من دعم هذا الفريق من قريب او بعيد للخروج من السكتة القلبية. كما لا تفوتني الفرصة لشكر اللاعبين والطاقم التقني على تضحيتهم وحبهم للفريق وعلى مجهوداتهم ليبقى اسم الفريق شامخا. كما أدعو الإعلام المحلي إلى تسليط الضوء أكثر على الفريق لتحقيق إشعاع يفيدنا في الشق التسويقي، والله ولي التوفيق.